صراحة هادشي اللي شفت في هاد الفيديو هذا راه غير معقول نهائيا اصاحبي. راه ماشي معقول رئيس الحكومة فيه التصرفات وكيدير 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 هاد الحوايج هادو، راه ماشي معقول الاخوان. تفرجوا هادشي راه في النهار اللي هو je pense هو البارح ولا ما عرفت البارح اللي خدينا الاستقلالية تاع الصحراء المغربية. كلشي هاز درابوات. هاد الانسان هذا عطاوه drapeau، شوف شنو دار ليه، شدو لواه ويخشيه تحت حجرو. حشومه. شوف فين خشاه. عاودوا الفيديو، عاودوا الفيديو، شوف عاودوا الفيديو، شوف ها هو شدو لواه، شوف فين خشاه. واش ما فهمت انا، والله ما فهمت. انسان وحق الله ما نكذبش عليك، هذا الانسان هذا فيه فايل ديال التاكيداريت. شي نهار قال لنا ديك الكلمة ديال غادي نشد المغاربة غادي نربيهم، من تما انا غسلت يدي، لان هذا الانسان هذا فهمتي حشومه واش يكون رئيس حكومة هذا نهائيا بهاد التصرفات هادو اللي كيدير وحق الله. دابا كون دار شي واحد عادي ويلي فين غادي يوصلوا معاه. دابا حنا رئيس حكومة، حنا هذا الفيديو هذا راه واقيلا خرج البارح ولا مع اليوم في الصباح، ونشوفوا شنو غادي يديروا معاه. حنا كنتسناو نشوفوا شنو غادي عندنا. هذا.